38 مليون ريكوردز were exposed من مايكروسوفت باور ابس تابعين لعشرات الشركات. أكثر من 38 مليون ريكوردز من حوالي 47 انتيتيز يلي بيعتمدوا على مايكروسوفت باور ابس بورتلز بلاتفورم تم تركهم مكشوفين اونلاين عن غير قصد، وهيدي ادت ليصير في تركيز اكثر على فيكتور جديد من الداتا اكسبوجر. بحسب ابجارد ريسيرش تيم وبديسكلوجر انعملت التنين انه التايبس اوف داتا تنوعت بين البورتلز including personal information used for COVID-19 contact tracing، كمان مواعيد الفاكسينيشن تبع كوفيد، السكيورتي نمبرز تبع اللي مقدمين على الشغل، الاي دي تبع الموظفين، وملايين من الاسامي والايميل ادريسز. يقال انه الهيئات الحكوميه مثل انديانا، ماريلاند ونيويورك سيتي، وكمان شركات خاصه مثل امريكان ايرلاينز، فورد، جي بي هانت ومايكروسوفت تاثروا من هالديتا ليك اللي صار. من بين اكثر سنسيتيف انفورميشن تم الكشف عنهم او تركهم بالعلن هن حوالي 332,000 امبلوي اي ديز وايميل ادريسز مستعملين من قبل جلوبال بايرول سيرفيسز تابعين لمايكروسوفت، بالاضافه لاكثر من 85,000 ريكوردز ريليتد لبزنس تولز سبورت وميث رياليتي بورتلز. هلا شو هو باور ابس؟ باور ابس هو ديفلوبمنت بلاتفورم مدعوم من مايكروسوفت for building low-code custom business apps يلي بتشتغل على الموبايل والويب using pre-built templates، وكمان بتقدم APIs to enable access to data by other applications including أكيد options to retrieve and stop information. الشركة بتوصف هالسيرفيس بمجموعة apps services وكونكتورز، كمان بتوصفه بداتا بلاتفورم يلي بتقدم development environment سريع to build custom apps مخصصة للبزنس نيدز تبع الشركة. بس مس كونفيجوريشن بالطريقة اللي البورتر كلاود بتعمل شير وستور للداتا بتأدي لسيناريو مطرح ما sensitive data بتصير publicly accessible، وبيؤدي هالموضوع لبوتنشال داتا ليك. قالوا الباحثين انه باور ابس بورتلز عندهم built in options for sharing data، بس كمان عندهم built in data types حساسة بطبيعتها. مثلا بكيسز مثل registration pages للكوفيد 19 vaccination لازم كم داتا تايب يكونوا public، مثل اللوكيشن تبع مطرح ما رح تصير الفاكسيناسيون، وشو هن المواعيد الافيلبل، وكمان لازم السنسيتيف داتا يكونوا برايفت، يعني كل شيء بيرسونال انفورميشن بيقدروا يحددوا هوية الشخص اللي عم بيتسجل للفاكسين. ابجارد قالت انه خبرت مايكروسوفت عن الداتا ليكج اللي صار ب 24 جوان 2021 لتقدر الشركة تسكر هالكيس يلي المشكلة فيها باي ديزاين، بس بعدين صار في اجراءات ليحذروا الجوفرمنت كلاود كاستمرز تبعهم من هالاشو، خاصة بعد ما تم تقديم ابيوز ريبورت من شركة الامن ب 15 تموز. كمان مايكروسوفت نزلت تول اسمه بورتل تشيكر ليشوف اذا في اي بوتنشال اكسبوجر معقول تصير من ورا مس كونفيجوريشن ريزنز، وكمان عملت له كذا ابديت كرمال البورتلز اللي بينخلقوا جداد يكون فيهم table permissions enforced لكل الفورمز والليستس بغض النظر عن enable table permissions setting. وصرحوا الباحثين وقالوا بينما نحن بنتفهم وبنتفق مع موقف مايكروسوفت من انه هالاشو منا strictly a software vulnerability، بس كمان هي a platform issue يلي بتحتاج لكود changes بالبرودكت، وبالتالي لازم يصير الشغل عليها كأنها vulnerability. وختموا الباحثين وقالوا من المفضل والأحسن انه يتغير البرودكت based على اليوزر behaviors من انه نصنف loss of data confidentiality لأند user misconfiguration، مما بيسمح للمشكلة انه تستمر وتعرض يوزرز اكثر لخطر خرق البيانات تبعهم. هيدا كان خبر السكيورتي نيوز بهيدا الفيديو، وانا برجع بشوفكم فيديوهات تانيين. جايز ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب.